الفاتحة، البقرة، آل عمران، النساء، المائدة، الأنعام، الأعراف، الأنفال، التوبة، يونس، هود، يوسف، الرعد، إبراهيم، الحجر، النحل، الإسراء، الكهف، مريم، طه، الأنبياء، الحج، المؤمنون، النور، الفرقان، الشعراء، النمل، القصص، العنكبوت، الروم، اللقمان، السجدة، الأحزاب، سباء، فاطر، ياسين، الصافات، الصاد، الزمر، المؤمن، الفصلت، الشورى، الزخرف، الدخان، الجاسيات، الأحكاف، محمد، الفاتح، الحجرات، قاف، الزاريات، الطور، النجم، قمر، الرحمن، الواقع، الحديد، المجادلة، الحشر، الممتهنة، الصاف، الجمعة، المنافقون، التغابن، الطلاق، التحريم، الملك، القلم، الحق، المعارج، نور، الجن، المزمل، المدثر، القيامة، الإنسان، المرسلات، النبأ، النازعات، عبس، التكبير، الانفطار، المطففين، الانشقاق، البروج، الطارق، العلى، الغشية، القدر، البلد، الشمس، الليل، الضحى، الشهر، التين، العلق، القدر، البينة، الزلزلة، العادية، القارية، التكاثر، العصر، الهمزة، الفيل، قريش، ماؤون، الكوثر، الكافر، النصر، المسد، الإخلاص، الفلك، والآخر، الناس. سورة القرآن.